دومة الامير هنا اليوم صورت لكم اياها، وهاي العربانه فتحت جديدة، اتمنى الدعم لها. صار بباب الشرجي، سعر الماعون بس ب1000 دينار، وبيها سلق ورمان وفستق وتمن ولحم، فاتمنى الدعم لها، وماكو احد يحس بالفقير بس الفقير. شوفوا لي هاي الدولمه هنا قدامكم مال بيت معدله، سعر الماعون بس ب1000 دينار. بعد ترتيب صاير بداية باب الشرجي يم اهل البالات. هاي البالات، هذا الدنبل بالبالات معروف هنا، وهاي العربانه مال ابو امير بيها رمان يابا. هذا ورق عنب لو دولمه؟ دولمه. هذا سلق هذا يابا، مو ورق عنب. وبيها هنا فستق. باع شلون ترتيب. اول مرة بحياتي راح اجرب الدولمه بالعسل، عنده عسل هنا. هاي الحركة بس ابو امير مسويها مال العسل. باع العسل شلون غرقتها. قلبه هنا قدامكم بالعسل. باع التمن شلون صاير نثري، صاير التمن مالته. عاشيرك ابو امير قلبي، الله يسعدك ان شاء الله. كلش طيبة والله العظيم، سعرها بس ب 1000 دينار. فتح من الساعة 7 الصبح لحد الساعة 11 يبقى. وهاي العربانه هنا قدامكم، الله يوفقه ان شاء الله ويرزقه من جولات عبد الله الشحماني، يستاهل الدعم. تعبر من هنا من بالات باب الشرجي، تجي محل دنبل هنا قدامكم مال بالات، هذا المكان مالته ثابت. ولا حد يكتب لي بالتعليقات وين صار مكانه. هاي العمارة حفظوها هنا قدامكم مال اصباغ، هو صاير جوا هاي العمارة، ذاك اللابس تيشيرت ابيض، واتمنى الدعم له.